لكم تاعنا. هنا رانا في اولد ترافورد في مانشستر، جينا اليوم هكذا مانشستر نحوسو. راك تشوف غير شتا هاد البلاد هادي من الدخلة، راك تشوف Sir Bobby Charlton Stand، Munich Tunnel، هذاك ال tunnel تاع ميونخ اللي ماتوا فيه les joueurs، تسمى داروا لهم ال memory. هذا هو ترافورد، صورتو لكم déjà في 2015 je pense. شتا على حاله. دخلة منه هذا store تاعهم باش ولا حباس ولا مغالقين. جينا retard. هذا هو store تاعهم، هذاك اسمه جون باست على la gauche، والاخرين والله ما على بالي شكون. باست لو وتشارلتون، نعم legend. هذا l'hôtel تاع جيكس، تعرفوه جيكس هذاك اللي كاين يلعب معاهم من l'hôtel شباب. ها يعرف ينفيستي هو. هذا هو مانشستر يا خوتي. بدلو شوية ال parking هذيك ترى كانت الدخلة منا قاريت هنا، بصح دوكا ما بقاش بدلو شوية. OK خوتنا، انا juste خفيفة. هذا هو ترافورد، للاسف ما نقدروش ندخلو لداخل، جينا retard شوية. فيديو جديد ان شاء الله. هاي صحيتو، سلام.